اللهم صل على محمد وآله وهب لي الغداة رضاك وأسكن قلبي خوفك واقطعه عمن سواك حتى لا أرجو ولا أخاف إلا إياك. اللهم صل على محمد وآله وهب لي ثبات اليقين ومحض الإخلاص وشرف التوحيد ودوام الاستقامة ومعدن الصبر والرضا بالقضاء والقدر. يا قاضي حوائج السائلين، يا من يعلم ما في ضمير الصامتين، صل على محمد وآله واستجب دعائي واغفر ذنبي وأوسع رزقي واقضي حوائجي في نفسي وإخواني في ديني وآلي. واستجب دعائي واغفر ذنبي وأوسع رزقي واقضي حوائجي في نفسي وإخواني في ديني وأهلي. إلهي طموح الآمال قد خابت إلا لديك، ومعاكف الهمم قد تعطلت إلا عليك، ومذاهب العقول قد سمت إلا إليك، فأنت الرجاء وإليك الملتجأ. يا أكرم مقصود وأجود مسؤول، هربت إليك بنفسي يا ملجأ الهاربين، بأثقال الذنوب أحملها على ظهري، لا أجد لي إليك شافعا سوى معرفتي بأنك أقرب من رجاه الطالبون وأمل ما لديه الراغبون. يا من فتق العقول بمعرفته وأطلق الألسن بحمده، وجعل ما امتن به على عباده في كفاء لتأدية حقه. صل على محمد وآله ولا تجعل للشيطان على عقلي سبيلا ولا للباطل على عملي دليلا.